سلام مسيو، اليوم اصبحت مريض في حاله. يا جماعة ردوا بالكم على رواحكم وان شاء الله تعجبكم الفيديو. لا محالة انا تعب، اما الله غالب لازم نهبطوا الحلقة الخامسة. سامحوني، معناتها هكا الشنقال في رمشة عين هزلوا الكرهبة. سامحوني انا الغلط، جيت نبر عليها فصل الشنقال ومن بعد رجع لي شاد العقل، قلت سلام مسيو بالرسمي هما الشنقال انت تغفل منه وهما يهزوا الكرهبة منه، c'est très rapide. واي جاي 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 هو كذاك يعدي في واحد ذرير، عرفت انت تدور له وانا مفنقل له الكره. وعليه الراجل مسكين. استغفر الله يدي انا مسكين، الضوء احمر وهو هبط، نعرف اللي هي seconde اما غادي ال seconde تك تك. سيب علينا دعا شر يا ودي، انا دعا شر يا ودي، غزلو كيفاه عادي في ذرير دخلني انا، شو مشكلتي هذيك خدمتي نجي كرهبة. برجولية ليه برجولية يا ولدي عندك على الكرهبة 10000. 10000 يمشي. او كرف الصنعة فانقل فانقل. انا ما مسخفوني كان جماعة اللي خدموا في ال projet نتاع نهار على عمار، ليه؟ على خاطر متاكد اللي فما برشا توانسة كي تفرجوا في ال série قالوا هك تفرج التوانسة يخلوا في رواحهم للتمرميد، يعني يجيو قبل رمضان بنهارين يحبوا يصوروا هكا تكعبر لهم نفس الحلقة قعدوا يعاودونا فيها نهار الاول والثاني والثالث. المسلسل الفكرة نتاعو هكاك نفس النهار يتعاود. ولد شكون انت؟ اما برجولية قديشهم ذكيين شركة الانتاج يا ولدي، اقوى projet في العالم هذا ما تكلف لهم حتى شيء. يا عمي وين قهوتي؟ صباح الخير عياري. شنيا سفارة الكندا مسكرة؟ tournage terminé. بدي شنو هو tournage terminé؟ هذيك هي tournage terminé، نعاودوا نفس الحلقة ونزيدوا publicité. Life is good، life is good، life is good، life is good، publicité، life is good. ورد بالكم رد بالكم يا توانس، رد بالكم تصدقوا اللي يصير في الفلوجة، راهو في الدنيا مش هكاكا جملة طلاق. قعدت نتحدث شوية مع الإمام، طلبت استشارته. على شنو؟ علينا احنا. تحب نطلقوا؟ والله ما نمرمدك، والله ما نمرمدك في المحكمة، ولدك ما عاد تشوفه، تفيق عليك يا مسخ يا ناتن. أنا والله مسخ؟ انت مسخ، انت مسخ يا فاسد، والله ما نوريك امك، امك تحسب معايا بالجازوزة، والله ما امك، والله ما نمرمدك في المحكمة يا مسخ يا ناتن يا عافن، تفيه عليك تفيه عليك تفيه عليك، والله ما نمرمدك والنفقة ما نحيلك جلدك اقسم بالله، تفيه عليك تفيه عليك تفيه عليك يا ناتن يا مسخ خواتك الجواعة. وانا متأكد اللي ابراهيم عمل هكا juste على خاطر مسلسل. لا برهم كان جا في الدنيا، كان جا في الدنيا. يسي يسي نحبك. بعدني هذاك الحرام اللي تعمل فيه. يزي يا رحمة، يزي ما يجيش منه يا رحمة، يا رحمة يزي يهديك، مش معقول يا رحمة، حلي الشميس حلي الشميس يا رحمة، مش معقول يا رحمة، أوه يا رحمة يزي يزي يا رحمة، اي اي أوه. استر ربي كابراهيم من بعد رجع له شاهد العقل ومشى يشاور إمام اي اللي على خاطر كان شاور عبد آخر ما تولي هكا اللقطة. الحقيقة نحب نستشيرك في حاجة، نحب نحكي معك في موضوع. يمشي يمشي يتكلم بركة، هاتش عندك. داخل بعضي مانيش عارف اللي نعمل فيه اثم ولا لا. يا مادامك جاي باز اثم. يمشي بركة تروح الزبد. انا معرس جديد، مرتي مربية، الحقيقة ما عندي ما نقول فيها. اما الدنيا الكل في الأمة هي. يمشي بركة هي تكبش عندك. اما ما نحبهاش. تو هذا حديث برهوم. يا اخي فما شكون يحب مرته من نصله؟ يا ما هو العام الاول يتعدى كيك من بعد مشاكل على سنتروا. ومعاملتي معاها بما يرضي الله. نفهم فيك. اما خايف من اللي نحس فيه ومانيش فاهم. يا شناين تتساوك برهوم، الكلنا فاهمين، كان انت ماكش فاهمه. فما امرأة أخرى. تي محلب لك من الماضي يا وحيد، جيت برجله من الاول وقلت لي اللي انت تخون في مرتك. لا، العياذ بالله كان نعمل الحرام. ايوه هي ركحت لك ولا برجولي؟ يا وعيد يا وعيد، prof قال له prof physique عادي في عليا، انت prof تاع تكاثر، انت تكاثر البجعه، تكاثر النعناع. وفي الفلوجه ملا عصابات وملا مافيا وملا تجار مخدرات، لا يفجعوا لا تراهم ترقل هكا. كمين هذا ولا شنو؟ كمين ماهوش كمين وماكش غلط. صحيح هو حاكم، اما ما تخافش معانا. يا سيدي قدم لك العرف الكبير. patron عسلامة، هو صاحبي اللي قلت لك عليه، هذايا هو رئيس العصابة، ال patron، الراس الكبير، العقل المدبر، هو اللي يجيب لنا stupéfiants. شفت stupéfiants تحس فيهش برشا حبس، هذايا هو. هاي نحبك تكبس روحك، تعرف علاش؟ هو رئيس عصابة اما راهو بوليس. لا لا بوليس لا. ايجا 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 باش تحشمني قدام ال patron ال boss. boss هذا صاحبي اللي حكيت لك عليه، عندي فيه الثقة 100%. احنا عصابة مجرمة، gang، باو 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 باو، criminel criminel، ونقولوا فيه صحفة العسل مش كي صحفة العسل. استر ربي يا استاذ. المعرسين ساعات تاكل بعضها بيناتهم، انت بالعكس شوية جو و ambiance في الدار وبعد يرجعوا كي صحفة العسل. باهي الناس الكل ناخذوا pause توا، نركزوا مع بعضنا. معناتها في رجوج يحبوا يقنعونا انه لورال اغتصب الطبيبة عنده 30 سنة وهو déjà كي تراه عمره 30 سنة، معناتها هاك تفضحتي. الجمعة اللي فاتت فكرتي اني انا عندي 30 سنة اغتصبتك. اسمعني، ولدك اغتصب بنتي وهي في كرشك راهو. شنو ولدي اغتصب بنتك؟ انت جايبه بنتك لل marché و déjà هي رميت روحها في كرشي انا باش ولدي اغتصبها. انت جايبه بنتك، شفتها قبيلك باش دخلت في كرشي ولدي اغتصبها، مش بالعاني انت تدور بنتك في ال marché. شدي بنتك في كرشك. شدي ولدك. انت شدي بنتك في كرشك. شدي ولدك بنتك في كرشك. هبلتين، اضربه اضربه. ها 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 ها. كنتوا معنا في السلام مسيو، وهو مقرب في حاله، ونعمل عليكم شباب تحطوا لي j'aime، تحطوا commentaire وتعاونونا ب partage، واللي يحب يعاون ال chaîne هاوكا ال lien نتاع بقشيش اللوطه يعطينا tips، tout ce qui est tips يعاونونا شوية tips. سلام مسيو، كالعادة والعوايد abonnez-vous abonnez-vous abonnez-vous.